الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله. والسماء والطارق وما أدريك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. ما شاء الله. تكبير. نعرة تكبير. نعرة تكبير. حياك الله. فلينظر الإنسان مما خلق. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بارك الله. ما شاء الله. والسماء والطارق وما أدريك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. ما شاء الله. حياك الله. بارك الله في صوتك وفي عملك. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق. خلق من ماء دافق. يخرج من بين الصلب والترائب. الله. يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. الله. يوم تبلى السرائر فما له من قوة. الله. يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. ما شاء الله. ما شاء الله.
يوم تبلى السرائر فما له من قوة فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا الله وأكيد كيدا إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. سبحان الله ما شاء الله حياك الله. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. ما شاء الله. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله حياك الله أحسنت وأجملت. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس الناس إله ملك الناس الناس. ما شاء الله ما شاء الله حياك الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. قل أعوذ برب الناس الناس ملك
إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس ما شاء الله من الجنة والناس الله قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الله الذي يوسوس في صدور الناس سبحان الله الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس من الجنة والناس صدق الله العظيم جزاكم الله خير আলহামদুলিল্লাহ সুম্মা আলহামদুলিল্লাহ মাশাআল্লাহ জাযাকুমুল্লাহ ভাই এখন দোয়া করব উঠিও না দোয়ার বাদে যাইবা দোয়া করে যাইবা একটু সময় আমরা পবিত্র কোরআন শরীফের তেলাওয়াত করলাম